انت فاكراني ما حاسسش بالخوف اللي جواكي؟ ما شايفش الرعب اللي في عينيك على بناتك؟ لما فحرت في الأرض ولقيت رقبة الجمل كنت مرعوب، الطين جواه دهب يا أبو هبة، دهب. قلت أهرب بالدهب بعيد في الجبل، بعيد عن أمي وإخواتي، عشان لو حصل حاجة محدش يعمل لهم حاجة. وبدأت الفحر في كل حتة، وتعرفت على ناس كتير، وتجرجرت على السلاح وغيره. بس من يوم حكم ما حط يده في يد كين، وأنا عرفت الدرس الكبير، الشر بيظهر من جوه البيوت مش من بره. طول عمرنا حاسين بالأمان، عمرنا ما حسينا بطعم الخوف. كلامك ما يطمنش يا هيبة. طب كيف أخاف وأنا مرة أبو هيبة؟ فهمي غنيمة، عاوز نضحك عليكي وأقول لك إنها حادثة وراحت الحلال؟ لا، عايزك تقول لي أعمل إيه؟ أنا اللي هعمل يا أم أمينة. هتجوز البت الماهر؟ لو على ماهر أديله صافي وأصلي ركعتين شكرا. الحمد لله ربنا سلم. هات الساقة من الثلاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يا نور عيني؟ مالك يا بت؟
اديلك سبوع حبسه نفسك. ايه بس لا واكل ولا عباده؟ ماما لو سمحتي سيبيني، لو سمحتي سيبيني في حالي، لو سمحتي. يعني ايه؟ كيف يعني؟ ورحمة ابوي وامي، ورحمة ابوي وامي، لو حتسيبوني كيف العبيطة كده لكون مكلمة هيبة وافهم منه ايه الموضوع. عايزة تعملي فيا ايه؟ عايزة تعجزيني بدري؟ حرام عليكي. اطلعي اطلعي يا بنت، اطلعي. طيب سيبيني اقوم، بس انا مش هطلع من الاوضة، انا هقوم بس. سيبيني سيبيني يا امي والنبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. أنا معاك يا صافي في أي حاجة هتعمليها. عايزك تعرف إن أنا عمري ما أغصب عليكي حاجة، ولا حتى أبص في عينيكي غصب. وكمان عاوزك تتأكدي إن أنا لا خلف ولا عطية. أنا بحبك يا صافي، واللي بيحب مشاعره ما بتتغيرش، وأنا هفضل أحبك كده سواء بصيتيلي ولا لأ.